توفي مساء أمس الأحد المطرب أوكيل عمر بمقر سكناه في قرية تور غزة ببلدة بونوح عن عمر يناهز 89 عاما حسب ما أعلنت المديرية المحلية للثقافة والفنون على صفحتها الرسمية في موقع التواصل الاجتماعي. وعرف الفنان الشهرة منذ البداية عندما طرح أسطوانته الأولى المسجلة في عام 1989 في فرنسا بأغنية شيمين ديفير بورفان، أغنية عابرة للأجيال والتي تبعتها أغاني أخرى ناجحة جعلته يعتلي الساحة الفنية القبائلية، ومنها أمان أصغار والورد القاق ولمبة يسر قرقان وأطلب يغران وغيرها. وقد تضمنت أغانيه الثورة والاستقلال والراية الوطنية والوطن، وهي مواضيع وظفها الفنان بأسلوب مجازي، وبالخصوص أغنية شيمين ديفير بورفان في ظل الرقابة التي كان يفرضها المستعمر خلال الحرب التحريرية. وكان الفنان قد أصيب بسكتة قلبية سنة 2012 جعلته عاجز عن الغناء، وسيوارى أوكيل عمر الثرى اليوم الاثنين في مقر رأسه بقرية إيستلها ببونوح.